وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله مؤسي الخلق من آدم ثم الصلاة على المختار في القدم ما لم سنة من أحيا الله ما إلى أن استقت قدماه الغرى من ورمه وأسد من سغبه أحساه وطوى تحت الحجارة كاسحا مترف الأدم وراودته الجبال سم من ذهب عن نفسه فأراها أيام سممه كدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لولاه لم تخرجي دنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن أجم نبينا الآمر ناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فوق نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رسفا من الديام وواقفون لديه عند أحدهم من نقطة العلم أو من شكلات الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم استفاه حبيبا بريء النسم منزه عسري في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير مقاسم دع ما دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مادحا فيه واحتكم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرفي وانسب إلى قدره ما شئت من عظمي فإن فضل رسول الله ليس له حد
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم